في يوم 12 ربيع الأول من العام 11 هجريا توفى رسول الله محمد عليه الصلاة والسلام، وبايع المسلمون أبو بكر الصديق رضي الله عنه ليكون أول الخلفاء الراشدين من بعده. ورغم أن خلافة الصديق رضي الله عنه استمرت 2 و3 أشهر و10 أيام تقريبا، إلا إن هي كانت مليانة بالأحداث الخطيرة واللي أثرت بشكل كبير على مستقبل الدعوة الإسلامية والعرب. فبمجرد انتشار خبر وفاة الرسول عليه الصلاة والسلام اضطربت الأمة الإسلامية كلها، وانتشرت الفتنة في كل أنحاء شبه الجزيرة العربية. فبدأت القبائل العربية المختلفة ترتد عن الإسلام، وأعلنت انفصالها رسميا عن الدين الجديد. ارتداد العرب عن الإسلام كان لأسباب مختلفة، فمعظم القبائل العربية كانت دخلت في الإسلام حديثا بعد فتح مكة لأسباب سياسية من غير ما تكون تعاليم الإسلام ترسخت في قلوبهم، ونظروا للرسول عليه الصلاة والسلام كزعيم سياسي أكثر من كونه نبيا وصاحب رسالة سماوية. فهم أعجبوا بتوحيده للقبائل المختلفة والمساواة بينهم، وقضاءه على حروب وعادات الجاهلية اللي كانت منتشرة في الوقت ده. ولكنهم في نفس الوقت استصعبوا أداء بعض الأركان وما كانوش فاهمين الهدف من وراها. وبمجرد وفاة الرسول عليه الصلاة والسلام لقت القبائل العربية إن الفرصة مناسبة لإعلان اعتراضها، فارتدت بعض القبائل كليا عن الإسلام بكل أركانه، وارتد البعض الآخر جزئيا فالتزم بالصلاة ولكنه منع أداء الزكاة وغيرها. وتمادت بعض القبائل الأخرى وخرج منها بعض الأفراد وادعوا النبوة وحاولوا جمع الناس حولهم للسيطرة على شبه الجزيرة العربية. ورغم ان بعض حركات الردة الجماعية كانت ظهرت في حياة النبي عليه الصلاة والسلام، زي حركة الأسود العنسي باليمن ومسيلمة الكذاب وطليحة بن خويلد الأسدي، إلا إن النبي اتخذ بعض الإجراءات البسيطة ضدهم في أواخر أيامه، وكان منتبه أكثر للخطر القادم من الشمال الغربي. فالرسول عليه الصلاة والسلام كانت وصلت له أخبار إن القبائل الموالية للروم بدأت تستعد وعندها النية للاجتماع والهجوم على المدينة والمسلمين. فأمر الرسول عليه الصلاة والسلام بتجميع جيش فورا بقيادة أسامة بن زيد، وأمره بالذهاب لتخوم البلقاء في نفس المناطق اللي توجه ليها والده زيد بن حارثة واستشهد فيها، ووصى الرسول بالقضاء على الحركات دي قبل اكتمالها. وفعلا بدأ أسامة في تجهيز الجيش، ولكن يشاء الله أن يتوفى رسوله وجيش المسلمين لسه موجود في منطقة الجرف خارج المدينة. ومع انتشار الأخبار بارتداد العرب ورغبتهم في انتهاز خبر وفاة الرسول عليه الصلاة والسلام لتنفيذ مخططهم، استشار أسامة بن زيد خليفة المؤمنين وطلب منه أنه يؤجل إرسال الجيش حتى تهدأ الفتنة وتستقر الأوضاع. ولكن أبو بكر الصديق رضي الله عنه رفض بشدة وصمم على إرسال الجيش وتنفيذ آخر أوامر الرسول عليه الصلاة والسلام بأي شكل. انطلق جيش أسامة في مهمته ناحية الشام، وازدادت مع خروجه الأخبار المنتشرة بارتداد العرب وتحركهم بالفعل ناحية المدينة. وفعلا نشر طليحة بن خويلد الأسدي أحد مدعي النبوة أتباعه حول المدينة، واحتشدوا مع المرتدين من بني عبس وذبيان في منطقة الأبرق ومنطقة ذو القصة الواقعة على شرق المدينة. بعد حوالي أسبوع أو أسبوعين من مسيرة جيش أسامة، أرسل المرتدون وفدا للمدينة وعرضوا على أبو بكر الصديق رضي الله عنه إنهم يقيموا الصلاة ولكن من غير ما يأدوا الزكاة. فرفض الخليفة عرضهم رفضا قاطعا، ورجع الوفد في خيبة أمل لمعسكره. ولكنهم في خلال رجوعهم من المدينة ألقوا نظرة سريعة على دفاعاتها وعرفوا بغياب قوة كبيرة من المسلمين عنها، فقرروا الرجوع فورا وتجهيز الجيش للهجوم على المدينة. أدرك الصديق رضي الله عنه نية المرتدين للهجوم على المدينة، وعشان كده بدأ يستعد فورا لصد الهجوم المتوقع. فبدأ ينظم الحرس على مداخل ومخارج المدينة عشان يكونوا خط الدفاع الأول ويصدوا أي غارة عليهم، وعين عليهم أمراء من خيرة الصحابة، وبعث الرسل سريعا للقبائل المحيطة بهم واللي كانت ثبتت على الإسلام، زي قبائل أسلم وغفار وأشجع وجهينة وكعب، وطلب منهم مساعدة أهل المدينة. فاستجابوا فورا لندائه وبعتوا الرجال بكثرة لدعمه. ويقال إن قبيلة جهينة وحدها بعتت 400 رجل من خيرة رجالهم بعتاتهم وأسلحتهم. خطة الصديق رضي الله عنه كان هدفها التركيز على المرتدين من بني عبس وذبيان وبني أسد واللي كانوا مقيمين بالقرب من المدينة. أما بالنسبة للمرتدين اللي كانوا بعيد عنها فحاربهم الصديق رضي الله عنه عن طريق إرسال الرسائل للمسلمين في القبائل المحيطة بيهم، واللي طلب فيها منهم مقاومتهم لحين انتهائه من الدفاع عن المدينة. بعد 3 أيام من رحيل الوفد وفي خلال الليل
هجمت قوات المرتدين على المدينة بكامل عددها، وتوقعوا إن المدينة تسقط في خلال بضعة ساعات. ولكن أبو بكر الصديق رضي الله عنه كان مستعد كويس، وقدر جيش المسلمين إن هو يصد هجومهم فعلا وأفشل خططهم، وفضل يطاردهم بعيد عن المدينة لحد ما وصلوا منطقة ذي حسا. وهناك كانت قوات المرتدين بقيادة حبال أخو طليحة نصب الكمين للمسلمين، فوضع حبال رجاله خلف قمة منحدر في طريق المسلمين، وبمجرد تسلق المسلمين المنحدر ده ألقى المرتدون عدد كبير من قرب الماء وتركوها تتدحرج في اتجاه الجمال. وبعدها بدأوا يضربوا على الطبول وأصدروا صوت عالي جدا، فبدأت الإبل تخاف من القرب المتجه ناحيتها ومن الصوت العالي، وفقد المسلمون السيطرة عليها واضطروا للتراجع فورا ناحية المدينة. فرح حبال جدا بخطته واعتبر انسحاب قوات المسلمين ضعف منهم، فاتجه مع رجاله ناحية ذي القصة واجتمع مع باقي الجيش هناك، وتقدموا ناحية المدينة من جديد للقضاء على المسلمين. ولكن أبو بكر الصديق رضي الله عنه كانت وصلت له أخبار تحركهم واستعد ليهم، فنظم الجيش بتاعه على هيئة ميمنة بقيادة النعمان بن المقرن، وميسرة بقيادة عبد الله بن المقرن، ومؤخرة بقيادة سويد بن المقرن، واستلم هو بنفسه قيادة القلب. وخرج الجيش ناحية معسكر المرتدين وهجم عليهم مع طلوع الفجر، وتفاجأ المرتدون جدا بالهجوم العنيف عليهم وقتل منهم الكثير، فاضطر العديد منهم للتراجع والهروب ناحية ذي القصة. ولكن أبو بكر الصديق رضي الله عنه لم يمهلهم فرصة التقاط الأنفاس، فصار وراهم وتمكن مع المسلمين بعد قتال عنيف إن هو يسيطر على منطقة ذي القصة في يوم 8 جمادى الأول عام 11 هجريا، وترك بعدها النعمان بن المقرن كقائد على المنطقة ورجع للمدينة المنورة. وفي نفس الوقت تقريبا رجع جيش أسامة بن زيد بعد نجاحه في رحلته الأخيرة في الشام وإخضاعه عدة قبائل للمدينة. انتصار الخليفة الأولي على المرتدين ورجوع جيش أسامة كان ليه أثر كبير جدا على نفوس المسلمين والقبائل المحيطة، فبدأت فعلا بعض القبائل ترجع عن قرارها وأعلنت تضامنها مع المسلمين وأرسلت أموال الزكاة. ولكن بعض القبائل المنهزمة قررت الانتقام من فشل خطتها بالهجوم على المدينة، وبدأت تقتل وتنكل بكل من بقى على الإسلام من أفرادها، وارتكبت مذابح كثيرة ضد المسلمين في الوقت ده. فلما وصلت الأخبار لخليفة المسلمين استشاط غضبا من فعلتهم، وأقسم على الانتقام من كل من قتل مسلما وقتال كل القبائل المرتدة. وفعلا أمر الصديق رضي الله عنه جيش أسامة بالراحة في المدينة، وخرج بنفسه مع باقي القوات اللي دفعت عن المدينة، وتوجهوا ناحية منطقة أبرك الربذة اللي اتجمع فيها المرتدين، واستطاع هناك إن هو ينتصر عليهم وطردهم من المكان تماما. فاضطرت فلول عبس وذبيان للانسحاب من المنطقة وانحازت لقوات طليحة الأسدي في منطقة البزاخة. تاني يوم رجع الخليفة من جديد للمدينة وانشغل في تصريف شؤون الدولة لعدة أيام، وبعد ما اطمن إن جيش أسامة استراح تماما من مهمته أمر الجميع بالتجهز والانتقال لمنطقة ذي القصة. وهناك أعلن الخليفة خبر هام على المسلمين، فوقف أمامهم وأعلن إن هيتم تقسيم جيش المسلمين لأول مرة لعدة ألوية للتعامل مع جميع الأعداء المنتشرين في شبه الجزيرة العربية، وعين على كل لواء قائد قوي وأعطاهم مهمات مستقلة لتنفيذها. ودي تقريبا كانت أول مرة يدخل المسلمون عالم الاستراتيجية الحربية. فأبو بكر الصديق رضي الله عنه كان شايف إن مساومة العرب على أداء الزكاة كانت محاولة خبيثة منهم إن وافق عليها هتجر المسلمين لمزيد من التنازلات في أمور الشرع والدين، وكان شايف إن من الضروري التعامل مع كل القبائل المرتدة بموقف حاسم منه، خصوصا بعد ما بقوا شر مطلق وهجموا على المدينة وبدأوا يذبحوا وينكلوا بالمسلمين في عدة أماكن بعدها. فقسم الجيش لحوالي 11 لواء تحت قيادة 11 قائد، وأعطى الأمر لكل واحد منهم بالتوجه لمنطقة معينة وقتال كل مدعي النبوة وكل من قتل مسلما على أراضيه. واتفق معاهم إنهم بمجرد ما يقربوا من المنطقة المتجهين إليها فعليهم إن هم يأذنوا، فلو رد عليهم أهلها بالأذان فليتجهوا لهم في سلام حتى ولو كان سبق لهم الارتداد، وأمرهم إن هم يتأكدوا من تنفيذهم للشعائر بصورة سليمة. أما اللي مش هيرد عليهم بالأذان فكأنه بيعلن ارتداده بشكل رسمي وبيصر عليه، فوجب عليهم قتالهم. فوافق الجميع على كلام خليفة المسلمين،
وبدأوا يستعدوا لتنفيذ أوامره. قسم أبو بكر الصديق رضي الله عنه ألوية الجيش من حيث القوة حسب خطورة المهمة الموكل إليهم تنفيذها، ويمكن كان لواء خالد بن الوليد رضي الله عنه هو أقوى الألوية وفيه معظم القوة الضاربة للمسلمين، لأن مهمته كانت من أصعب المهمات. فسيف الله المسلول كان أخذ الأوامر بقتال أخطر أعداء المسلمين، وهم مدعي النبوة طليحة بن خوالد الأسدي بمنطقة البزاخة، ومسيلمة الكذاب في اليمامة، وخد الأوامر بإخضاع كل المرتدين في طريقه ليهم زي مالك بن نويرة. وكان لواء خالد رضي الله عنه هو أول من سيبدأ المعركة، وحسب نتيجتها هتتجه باقي الألوية لتنفيذ مهمتها. فخطة أبو بكر الصديق رضي الله عنه كانت بتعتمد على تطهير أواسط غرب شبه الجزيرة العربية والمناطق القريبة من المدينة من المنافقين والمرتدين، وبعدها يقدر يتفرغ لمحاربة ألد أعداء الإسلام ألا وهو مسيلمة الكذاب. ولكنه رضي الله عنه أراد أن يعطي العرب فرصة أخيرة، وبعث لهم الرسل قبل ما تتحرك الجيوش من مكانها، وحاول في رسائله إن هو يقنع القبائل المرتدة بالرجوع عن قرارهم والعودة للإسلام بكامل أركانه، وبلغهم إن جيوش المسلمين لما تقرب منهم هترفع الأذان، فلو استجابوا لهم وردوا الأذان عليهم فهيبقى ده رسالة ضمنية منهم إن هم وافقوا على طلبه، وهيتم العفو عن جميع جرائمهم ضد المسلمين. أما لو سكتوا وما ردوش الأذان فده هيبقى بمثابة إصرار منهم على موقفهم، وهتكون الحرب بينهم. وفعلا بعد فترة قصيرة اتحرك خالد بن الوليد رضي الله عنه بلوائه، واتبعوا بعد فترة قصيرة لواء عكرمة بن أبي جهل ولواء عمرو بن العاص. أما باقي الألوية فانتظرت في مكانها اتباعا لأوامر خليفة المسلمين بانتظار ما ستسفر عنه حملة خالد بن الوليد رضي الله عنه. وكان طليحة بن خوالد الأسدي هو الهدف الأول لخالد بن الوليد رضي الله عنه في طريقه. خلونا نكمل المرة الجاية إن شاء الله، بس خلوني أقول لكم إن الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان أنفذهم، فلو عجبك الفيديو ده ياريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. أشوفكم المرة الجاية على خير إن شاء الله.